اول شيء شو نسوي؟ نعطيه برمه. اوريكم البرمة شلونها. هذه هي البرمة، وهذه كاسه الجرة والسب. بسم الله. هذا انتعش بالصيصان، انتعاش ما يعلم بها غير رب العالمين. ما شاء الله تبارك الرحمن، انتعم. هذا الحين يلف، بعدين عاد نجيب البخاخ. بسم الله. نحمد الله اللي احنا شحننا بطاريات، امور تمام كلها. هذا الذيب، هذه بطارية الوكالة، تستبدلها بطارية أكبر حجم وقوة وتستغرق معك وقت واجد. كذا نقول بسم الله. وترى صحتك ترى أهم من الحمام، هذه مهمة بالحيل بالحيل مهمة. بدأت الشغل ترفع لك كمامة على طول. يلا استودعكم، وين استودعكم؟ خلينا نكمل معكم. يلا ايش نحتاج؟ هذا خارج، هذا خارج، الماء خارج. الثلاث حاجات لازم نخرج هذول. ترى مو هو اي سم تحط منه كاسه، ترى 60% ترى هو بلوى، ترى هذا 10%. نعيد ونكرر، ترى السم الجرة هذا 10%. ترى البعض منكم يشوفه ويحسبه 10% وهو 60%، ترى هو خطر بالحيل بالحيل خطر. الحين اخذنا 10%، نحط كاسه 20 لتر للتوعية وللذكر بس، للتذكير. نبدا عاد رش الحين، نبدا بارضيه كاملة. اهم حاجة انك لا تبخل بالارضيه، اكرمها، كل ما كرمتها كل ما كانت زينة. اكرمها، ترى في دود بالارض داخل، ترى في دود بالارض. شوف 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 هذا، ترى كل سبتنا هذا بنشيله. هذا غرق الارض، الارض اكرمها بالحيل اكرمها. بعدها عند نشوف الطول والرش. بالذات اللي عندها عش هذول نحاول نرشها نطلع اي دود. يا ساتر، شوف شوف بعد ما رشيت شوف اللي طلع. يبغى لها تنظيف صراحة، هذه يبغى لها تنظيف، يبغى لها قلم جيب جديد. ما باخرها بعد ما خلصنا من كل شيء لازم الحمام نعطيه رشه كذا.